نتمنى انه نوقف الحرب، ونتمنى ان الناس تقدر تشتري اكل، لانه الناس صعب وضعها تشتري اكل يعني. يصير مصدر دخل للناس للشعب، يصير حد يرخص البضاعة، يصير حد له طموح يسافر يجي. فيش حد له اي طموح او له اي هدف في الحياة غير انه بس انه يعيش حاليا. نغير الأحوال لأحسن حال، الحرب تخلص والبنية التحتية ترجع تاني، والمدارس والعيادات والمستشفيات، البلد ترجع لطبيعتها وإن شاء الله للأحسن. الخير والمصالحة ونخلص من الحرب، نطلع من الأزمة اللي فيها، وكمان يعني شيء غير النار، يعني شيء يعني فوق طاقتنا أكثر من طاقتنا كمان. وإن شاء الله بنطلع سالمين وغانمين إلى أراضينا وبس، إلى ديارنا. والله بنتأمل إنه نضلنا مكفين لقدام على تحسن. الدنيا بدها تكمل، بس تكمل أحسن. عنا أولاد بدنا نربيهم، نعلمهم، ضلنا نشتغل، نكون أمنين، مصرياتنا يضلوا معنا، ما يرجعوا يروحوا. أمنياتي بشكل عام إنه تصير البلد أحلى على الأوضاع الجديدة، على السنة الجديدة. أكمل دراستي وهي السنة إنه أنجح فيها. العم السلام والمحبة بين كل الناس، يعني هيك أمنياتي حاليا. أمنياتي على 2025 يحل الأمن والأمان، ونصير لما بدنا نفكر بمشاريعنا ما يكون مشاريعنا إنه نحن نأمن أساسيات الحياة، نأمن بشيء لحياتنا نحن كمستقبل لأولادنا، نقدر نفكر لهم بشيء نستثمر هي الأطفال لحتى يكبروا ما يحكلوا الهموم اللي نحن مرقنا فيها بالفترة الماضية.